مفاجأة يا أصحاب. عارفين إيه؟ تفتكروا إيه المفاجأة؟ ماما هتطبخ النهاردة يا أصحاب، أنا وبابا. إيه رأيكم؟ بابا اللي هيطبخ لكم النهاردة يا أصحاب. نعمل تحدي ونشوف ماما ولا بابا. بابا هو اللي هيكسب يا أصحابي. يلا بقى بينا، يلا بينا نشوف بابا يعمل لنا إيه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا حضراتكم مستغربين الصوت النهارده، مش ابو ميدو النهارده ناوي يعمل لكم اكل احسن من ام ميدو. انا اتحديتها في الاكله ديت وان شاء الله هتعجبكم. لو عجبتكم انا هفتح لكم قناه واقفل قناه ام ميدو. شكرا. يلا معانا النهارده نعمل صينيه بطاطس بالفراخ، بس التكات ابو ميدو الخطيرة اللي مش هتشوفوا زيها تاني ان شاء الله بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا معانا النهاردة نص كيلو قوطة طماطم متقطعة، ومعايا بصلتين مقطعهم شرايح، ومعايا فصين توم، ومعايا خضرة مشكلة عبارة عن شبت وبقدونس وكزبرة، ومعايا كرات على كرفس، ومعلقتين خل كمان. هنبتدي نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هننزل الطماطم. المقادير اهم حاجة يا جماعة، المقادير بتفرق في الاكل جامد. هننزل بالخضرة دي، معلقة من كل نوع خضرة. هننزل دلوقتي بمعلقة الكرات والكرفس. طبعا عارفين ان كله بيعرف يعمل صينية البطاطس، بس بتفرق من واحد للتاني. هنشوف النهاردة. بعد ما نزلنا بالثوم هننزل بالبصل، هنضربهم معاكم. معانا معلقتين خل هنضربهم مع الطماطم. دلوقتي هنزل بنص كوباية مية تسهل معايا في ضرب القوطة في الخلاط. هنضرب مع بعض الخلطة بتاعتنا. دلوقتي انا ضربت الطماطم والخلطة بتاعتي مع البهارات. هنزل بالبهارات، ده فلفل اسمر. بعد ما نزلت بالفلفل هنزل بالكمون، معلقة كزبرة. الكزبرة دي خطيرة، ريحتها جميلة. معلقة بابريكا لزوم تحمير الصلصة. احنا كفلاحين بنقول عليها فلفل ارناوطي. دلوقتي هنزل بمكعب المرقة، ربع معلقة قرفة، ما نكترش يا جماعة في القرفة، معلقة زعتر، نص معلقة شطة للناس اللي بيحبوا الأكل سبايسي زي كده، معلقة ملح يا جماعة. وكده كده برضو هندوق الحوض في الآخر. حط كمان نص معلقة. معاكم تاني بعد ما خلصنا الصلصة. هنتبل الفراخ عشان الزفرة بس. معانا في التتبيلة معايا بصلاية مبشورة في المبشرة، مش معمولة في الكبة، ومعايا معلقة فلفل اسود، نص معلقة قرفة، ومعلقة دقيق ملح. دلوقتي بعد ما نزلنا ببهارات اقلب كويس. ادي الخلطة يا جماعة بعد ما خلصناها. هنتبل بقى الفراخ. ادي الفراخ بتاعتنا عشان تدخل الطعم والتتبيلة جواه زي ما حضراتكم شايفين. هنزل دلوقتي بالتتبيلة واقلب الفراخ وادعكها في بعضيها. هندعك الفراخ دلوقتي مع بعضينا كده في قلب بعضيها. انا عايز التتبيلة تخش في كل حتة في الفرخة. ده الشكل يا جماعة بعد ما الفرخة اتشبعت من التتبيلة زي ما حضراتكم شايفين. يلا بقى مع حضراتكم هنشوف هنعمل فيها ايه. زي ما حضراتكم شايفين الطاسة بتاعتي على النار. هنزل بشوية زيت.
دلوقتي معايا مستكة وحبهان وقرنفل، انزل بيهم في الزيت. بعد ما الزيت سخن معايا اديهم صدمة. اول ما المستكة تسيح انا هدي الفراخ بتاعتي صدمة. زي ما حضراتكم شايفين المستكة ساحت، هنزل بالفراخ. انا دوبك اديها صدمة بس. يا جماعة احنا بنعمل كده عشان نقضي على زفارة الفراخ. احنا هنستنى يا جماعة لغاية ما تاخد لون من اليمة التانية ونقلبها. احنا مش بنسويها، احنا بنديها بس صدمة خفيفة كده يا جماعة. الفراخ خدت لون من الناحية دي، هقلبها. انا مش عايز اسويها زي ما قلت لحضراتكم، انا يا دوبك بس ايه بديها صدمة اهو زي ما انتوا حضراتكم شايفين. يا دوبك برضه هتاخد صدمة من الناحية التانية وهنروح مطلعينها ونشوف هنعمل ايه مع حضراتكم. دلوقتي هنعمل صينية البطاطس مع بعض. معايا هنا ده عبارة عن كيلو بطاطس متقطعة شرايح، بصلتين مقطعهم شرايح برضو، 3 قرون فلفل لو حبيتوا ان انتوا تعملوا فلفل حراق براحتكم. هنزل دلوقتي ادي الفلفل وادي البصل، مش مهم ايه اللي ينزل الاول، انا كده كده هدمجهم في بعض. دلوقتي يا جماعة هنزل بالبطاطس. دلوقتي هنزل بالصلصة بتاعتي. احنا نسينا حاجة يا جماعة بس عادي. دلوقتي زي ما حضراتكم شايفين هننزل بشوية الصوص اللي احنا كنا سايبينهم عشان خاطر يدوا الفراخ وش وطعم كمان. بعد ما نزلت بالصوص على الفراخ كلها هحاول نديها منظر كده بالطماطم. ان شاء الله تعجب حضراتكم وتبقى جميلة، جربوها بإذن الله وتقولوا لي بقى صينية البطاطس بتاعتي ولا بتاعت ام ميدو. تبقى الصينية كملت معانا ومش ناقصة الا ندخلها الفرن، بتقعد حوالي ساعة الا ربع او ساعة الا 10 في درجة حرارة 180. يلا نحطها في الفرن ولما تطلع من الفرن نتفرج على شكلها جميل. ودي يا جماعة البطاطس بعد ما طلعت من الفرن، احنا طبعا حطيناها تحت الشواية وبقت بالشكل الجميل اللي احنا شايفينه ده، ويا رب تعجبكم. انا يعني اول مرة اعمل فيديو بس ان شاء الله هعدي مميدو بكتير ان شاء الله. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير. عند مميدو النهارده بس عندنا بكره.
السلام عليكم. ايه رأيكم بقى يا أصحابي في صينية البطاطس الجميلة اللي بابا عملها دي؟ قولولنا بقى، من أسطر ولا ماما ولا بابا؟